لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. بطل علي الأكبر ونين وفتح العين وقلد وصن بعجال للخيم يا حسين، للخيم وصن وخلنا احتالي بصدرك يا بويا شني وجمع صالي يم العلي لتودعا وينظر احوالي حتى تجين الوالدة تشد الجرح زي يا وصن الخواتي وسط البيوت عند الحرم ودي يا ابو سكنه انا موت كن بقلب ليله من الحسرات مفتوت بعدي وبعدك بني من حدار تلتجي ودني يا بويا لعمتي زينب أراها وخلها تشد جرحي ترى دايب حشاها قالها يا عقلي مهجتي حجيك فراها لازم أشيلك للخيام يا ضي العين لازم أشيلك للمخيم يا مهجة الروح عن جثتك يا صباي عني لا أنا أروح لو قلت لأمك ضل علي بالشمس مفروح لكن بليلة اش الفكر يا حلو الأطباء لو عاينت جسمك يا عقلي موزع وزاع لكن يا عقلي عن ضجات هالنساوي شال المدلل فوق صدره وللخيم عاد دمعايه الوصيح فتني فقد الأولاد قومي يا ليلى للولد عدلي له ساد فرت بدهشة طلطم الهامة بليدي